عم يرن موبايله. ماريتا جاي لعندي وعم تعطيني بوسه، قام قالت لي انت ليش ريحتك مثل الشامبو تبعي؟ بس انا ماني مستعمل الشامبو تبعك وما قربت عليه على فكرة. لا بس ريحتك مثله. ريحتي شامبو. إيه. دخيل قلبك، دخيل بنوتي الحلوة. يقبشني انا اليوم حسوي لكم دجاجتين مشويين بالفرن غير شكل، خليهم هيك يحطون على السيخ ويلفوا يلفوا يلفوا يلفوا، وتحته هيك خضار مشكلة ماما متبلة بالزيت، حط لهم بصل وبندورة وبطاطا، حركات. حسوي لكم اكل طيب، okay يا عمري؟ ماما انت مو انت وبابا تعملونا سمك. سمك؟ قلت له لا ابوك يجيب لنا سمك، ما قال لي ما بدي سمك. قال، وكثير منهم قالوا لي بلاش سمك بيعطش برمضان، يعني بيخلينا نعطش ونشرب مي كثير، عرفتي؟ بلكي بكره. انا كنت بدي اعمل شيش برك بس اجلته لبكرة، لانه اسراء اليوم بدها تيجي من السفر، بس بتوصل بعد الافطار يعني. ماما حاخذك معي، تروحي معي؟ تروحي معنا على المطار؟ اشوف بابا اذا قال لي okay باخذك معي. هو انا عادي. ايه خلص okay باخذك. بصراحة أنا ما بحب فرز السمبوسة إنه قبل رمضان، بحسه ما له داعي. بالعكس عادي، ليش أتعب حالي؟ هو يعني بدقيقة، أنا ب10 دقايق بلف 20 حبة، 25 حبة، يعني ما بطول فيهم. وبعدين حلو مثلا لأنه بجوز كل يوم أعمل مثلا حشوة شكل، يعني شفتوا مثلا أول يوم عملت بالجبنة السائلة، وأنا بحس الجبنة السائلة إنه مو ظابطة مثلا تفرزوها بالفريزة قبل بوقت، يعني لازم بوقتها، أنا هيك بحس. ماما. وفليفلة فيها مثلا فليفلة من جوا. ايه مثلا اليوم الثاني عملت موزاريلا، اليوم الثالث ضفت اشياء، فانه انا هيك بحب، عرفتوا؟ فلهيك انه انا ما بفرز السمبوسه، هو ظريف يعني بتعملوا كل يوم بيومه، بضلوا fresh وبضلوا طيب. اغسلها غسله مرتبه ونقعها بالخل. دعكيه دعك. اغسلها ونقعها. بس مثل ما اتفقنا ما رح تحطي عليها شيء، صح؟ بس ملح. قلت لي حنقعها هلا. ايه، ملح. اغسلها ونقعها بالخل، وبعدين حطي لها، بدك نقعيها حطي لها خل، ورق غار، قرفه، عادي. ايه، حطي لها ليمون ولا هذاك السمك؟ لا لا ما بدي ليمون. هذاك السمك. بس حطي لها خل. مرتب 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 مرتب. بدنا نشوي شوي اليوم. ايه حيتعذبوا تعذيب. حيتعذبوا تعذيب. وهي كمان. أكلة نور المفضلة كمان. يا ترى بتطلع هيك طيبة؟ هلا اليوم جرب. بلا فروج مشوي حبي. ايه بس هذاك بينشوى على الغاز. ايه هذاك على الغاز مو على الوش. ايه مو على الكهرباء. هذاك بينشوى فعليا نفس طريقة الشوي الشاورما، عرفتي؟ هي أغراض السلطة، التشكيلة الخرافية تبع نور. نور لاحظتي ما مرقتي ولا يوم بدون سلطة أو فتوش؟ معناها اساسيات السلطة. أساسيات. أنا متعلمة هيك حتى من زمان، يعني من زمان من زمان، من أول ما وعيت على الدنيا إنه هيك سفرة إيه، رمضان، سفرة رمضان. لازم الكبة النية والبطاطا المقلية والفتوش، هدول أساسيات يعني. أساسيات السفرة. مع السمبوسة، هي الأربع هي أشياء. حاطينها بالعكس أنت. من أول رمضان ولازم تكون متوفرة. حطوطها بالعكس هي. غير بقى الطبخات الأساسية، يعني هي حسب نحن هيك متعودين. هذا هيك. بعرف مو أنت اللي حاطتيه. إيه بكون مين؟ عاملة بس هو هيك. الله عليك وعلى الأساسيات. أنا ما في أطيب من الأساسيات اللي نور بتسوي لنا إياهم على السفرة، والله أساسيات خرافية. كبة اليوم حتسوي ولا ما راح تسوي؟ لا. ها معناتها صارت مو أساسي. لا عندي عندي. مأمنة على بطنك أنت. مأمنة لك، عاملة حساباتها. أبي بس تخلص بسوي. ايه مو غلط. يعني في دجاجات كبار ما شاء الله. هدول بكشوا هال بدهم تثبيت، هلا نشوف كيف بدنا نثبتهم. ما بدها شيء، بتشك وحده على اليمين وحده على اليسار. ايه بس لازم نشكوا بطريقة انه تنكمش، عرفتي؟ ايه. مو بدها تفتل؟ ايه لكن هاي مدعكة هون نسوي لها مساج، والله الدجاجة عم بنعمل لها مساج. ايه. هي لا ما بدي، بس ورق غار حبي. حتى انا لما نحن بنشتري من برا بنشوف جواتها حاطين بس ورق غار. ايه بس ورق. مو حاطين هيل، لانه الهيل بيعطي نكهة. اما ورق الغار بحس ما بينكهة. لا لا ما بيعطي نكهة. بس الهيل بس مثل ما حكيت كان زنخة وهيك. بس نظيفة يعني ما فيها شيء. فكرة. حبي. ايه. كانت حمام السوق اجت الدجاجة عم ترقص يعني رقص لعنا. متحممة قبل ما تجي لعنا. لكن إيه. عرفانة حالي لتفوت على الفرن. قالت اليوم مو نيالي. قلت لحالها خليني اروح اكون نظيفة. اليوم حيفطروني. شو؟ حنعزفك اليوم ها، جهزي لي حالك، جهزي لي جهزي لي حالك. انا هادي يا نور. عصام اعطيني صينية يا عمري بس اشيلها. يلا. والله وانا كمان هيك بحياتي بصيروا حتى انه ما بيقرمشوا منيح، ما بعرف ليه. فصرت انه خلص يعني، وبالاخص يعني مثل ما قلت لكم هي الجبنة السائلة لما بدكم تسووها لازم بوقتها افضل يعني. فوالله هيك يعني. هلا عم بفرم الفتوش، خليتهم الدجاجات منقوعين بشوية الخل وهيك، وبعدين بتبلهم بالملح وبحط جواتهم ورق الغار وبنقول لهم روحوا على الفرن. متحمسة صراحة انه كيف هيك رح يطلع وينشوي. نور عم تجهز المقادير كلها هلا عشان هلا نتبل الدجاج، رتبله بطريقة خرافية ونحطه بالفرن. حتى الفليفله اللي بدك تطلعيها، الفليفله الحمراء. اي فليفله؟ ايه دبس فليفله، دبس بندورة، دبس فليفله. عندنا هون نحن الاشياء كلها انا جهزتها كرمال نتبل الدجاجة. انا اول شيء شو بدي اعمل هيك؟ شو يعمل؟ الدجاجة بس نعمل عليها حركة. هلا نحن غسلناها الدجاج، غسلناه وكمان نقعناه بالخل، بالمي والخل. ليكو ليكو حبي، بدك الاسود؟ في عندك، في عندك هديك. هلا انا رح ابلش اسوي له لعصام التتبيله لانه هو بده يتبلنا. يعطيك كفوف ولا عادي ما بدك؟ لا عادي. هاي حنحط يا سلام على تم الحبوب. السكين هذيك وين مين هذيك قطعيها؟ ليك هون حبي. وراح نحط معلقة صغيرة فلفل اسود. يا سلام عليك، اليوم تتبيلة خرافية ها؟ ومعلقة صغيرة فلفل ابيض. اليوم. هاي معلقة صغيرة فلفل. وعنا كمان مسحوق الثوم. هذا اليوم شفت ثوم بودرة. شفت ال chicken؟ شوف ال chicken. حط كمان معلقة صغيرة. شوف ال chicken. معلقة كبيرة. شفت ال chicken؟ ايه. هذا chicken بوتيك. وفلفلة حمرا حلوة. لأنه بدي أحط كمان دبس فلفلة حارة، فراح أحط بس معلقة صغيرة فلفل أسود. وعنا كمان معلقة صغيرة هيل. هاي معلقة صغيرة هيل. والله فلفل كثير. ايه أطيب حبي. وهاي معلقة دبس فلفلة. أنا بحب أطلع معلقة ثانية كرمال ما أنزع شفتوه ذاك ولا ليكم؟ شيء مثلا هي ما عملت فيها بهارات فما بحب أحطهم هون كرمال ما أخرب. شو بدك تشوف؟ تعال. هاي شايفين هاي معلقة دبس فلفلة. بسم الله. شو بدك تشوف؟ شوف. حط كمان واحدة. يلا. هذا فلفل حار. ونحط يلا عود. معلقة دبس بندورة. يا عيني يا عيني، والله تتبيلة خرافية ها؟ هي لازم نتبلها لأنه إذا ما تبلناها يعني بعدين ما بتعطي نكهة. ما بتطلع طيبة، فهمت عليك. معناتها لازم نشويها على الفحم. ايه هديك حتى اللي على الفحم نحن بنتبلها شوي. عندنا هون معلقة صغيرة. هي خلصتي منها. دبس بندورة. يا سلام. شو كمان رح نحط؟ ريحة البهارات الصحيحة. حطينا مسحوق الثوم. ونحط شوية خل كمان. حطيتي فلفل من هي؟ حطيت حطيت. فلفلة حلوة هي. بنحط كمان زيت. هي كمان خلخلي خلخلي. حاجة حبيبي أنا قعدت بخلصته. لا لا منيح الخل. قعدت بخل. استوي أسرع. وكمان زيت. ايه هلا شو بدك؟ حط لها كمان شوية مي. مي يا عيني يا عيني يا عيني عليك يا نوش. مو شوي يعني انه خليها تكون مثل الصوص، بس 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 بس. لا لا منيحة منيحة. لو تكون صوص حبي مو مي. هي صوص. هذا شوي جمد كريم مسحوق. هي ورق غار تحطي بقلبه؟ ايه ورق غار نحط. اعطيكي معلقة كبيرة؟ لا هذا بس الثوم. بشيء الثوم جمع على بعضه. اجباري. لانه بيرطب مسحوق الثوم بيرطب، فبتحسوه هيك بكتل على بعضه. بده شوي. لا لا ما حبي ما. والله عم ريحك انا. هلا بيدوب بيدوب، ليك عم بيدوب يا عمري، انت بدك تعمله هيك بالماء. طيب ذوبان ذوبان. هيك داب هون، هيك هون داب. لا ما راح يمشي حاله هذا. هو شوي عادي قاسي، لازم بالمعلقه تحطه هيك. خليه يفرط، عرفت؟ هيك صارت تتبيلة الدجاج عنا جاهزة يا جماعة. شوفوا لي هالتتبيلة، شوفوا لي هالتتبيلة، خلتي تتبيلة مطاعم، هاي تتبيلة مطاعم. بس كان بدك تعرفي شو؟ انت شو مهن، شو اسمه؟ نتبلهم ونحطهم. انت لازم تحط لي اياهم بالسيخ. الله عليك. ايه هاي انت لازم. شكل لك اياهم. تظبط لي الامور. عذبهم. احط لك اياهم؟ يلا حط. اعطيني كفوفي. الكبار مو الصغار. هلا هاي بنحطهم كلهم فوق شو؟ فوق الدجاج. خلص. وعصام هلا بتبل لنا اياهم تتبيله خرافية، بيدهكم دهن بالصوص. تكرم عينك. نطبخ قدامه لقمة رز ابيض. بدك نطبخ، ليش لا؟ اي والله. انا رح اعمل صينية، حاطه بطاطا وفلفل ملونة وبصل وتبلهم. انا لا بدي اكل مع رز. بسوي رز. يعني مثل الكبسه، عرفتي؟ ايوه، حط هيل وورق غار وعودين قرفة كمان اذا بدك. كمان كمان يعني. خليها خليها. وهي ورق غار. هدول كان لازم هيك وينتقوا اقل شيء، اقل شيء. ايه بدك انا اقل شيء 6 ساعات. ايه يلا اعمل لهم مساج، البسي كفوف. اعمل لهم مساج عادي. خرافي والله. انا شو رح اعمل؟ رح اطبخ الرز ابيض. طبعا غسلناهم شو رز ابيض ومنكه بالبهارات الصحيحة. يا عيني. طيب الرز الابيض مع الدجاج. طبعا انا عم حط الهيل جوا الدجاجة، ورق الغار نحطه جوا، عود قرفه، ها ورق غار. بدون ورق غار. عمول بدون ورق غار لانه ما في شيء ورق غار. يا سلام سلام. والله يا سلام سلام، لا كلام تكلم. اوه ما شاء الله الحبة كبيرة. لك ايه حبي؟ ما شاء الله ما شاء الله. والله شكله بشهي. انا عم بحط هدول شوف هون جوا. ايوه ايوه. ورق الغار، بس كأنه ما في ورق غار، حطيته بس شوي. بدك كمان؟ حط حبي ورق غار. ما بدها. حط حط، اعطيني لقلك. والله ما بدها. ليكو ليكو ليكو. هي هي ورق. ليكو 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 لقيته. هي ورق غار. حطي الصوص فيه بقلبه كمان. ايه هي هيك. نغنغ نغنغ. نغنغه كله. هي ورق غار كمان مشان هلا. كله نخليه يتنغنغ. خليها تتنغنغ نغنغ غير شكل، ها؟ اوه. يا عيني. هلا انت بدي اياك تظبط لي اياهم بالسيخ تظبيطه غير شكل. خلص انا حكلبش لك اياهم هلا كلبشه، خليهم ما يهربوا بالمرة، يتعذبوا بالفرن. لا هيك صاروا جاهزين، ها؟ تبلناهم تتبيله حلوة. تتبيله خرافية. عم بعمل لهم مساج، شو بدهم احسن من هيك؟ حمام مغربي ومساج والف قصة وقصة، والله كفو نور. رح ننزل فيه يوم الخميس. اخر شيء رح يتغلبوا تغليب، يتعذبوا تعذيب. شوف هي التتبيله هلا والله من حتعطيها ريحتها لون بتشهي. ونكهه طعم خرافي. خرافيات حبي. كفو عليكي والله، ريحتها يا جماعة للأمانة بتشهي. شايفين؟ بس هي حلوة يكونوا حبتين دجاج هيك، هي نفسها بتصير ها شوي على الجريل، إذا حبيتوا تسووها نفسها سووها على الجريل تتبيلة كمان كثير طيبة. نور بس هي هيك شايفة لو بيضل ثاني يوم لتاخدي الطعم جوا يا لطيف. بس هلا قولوا يعني التتبيله رح يعطي نكهة، بس مو مثل اذا انتقع 12 ساعة مثلا اقل شيء، عرفتي؟ هلا بنور عم تظبط فرشه للخضار. انا رح احط شوية خضار انه كمان تطلع طيبة، بتصير لما بتنشوى الدجاجة مو بتنزل كمان دسم. يعني الدسم. فالدسم بينزل على الخضار. هون الدسم هون. قربينا الصينية، أنا طلعت لك هدول الورق الصغار على اساس فيهم ما حطيتيهم. حطيت امبارح بس لقيتهم تحت، لقيتهم تحت. بعدين تغسليها وتسوي الخضار. يلا ما انت فهمتي كيف؟ ما عندي. لأن إذا جبنا السيخ هداك، إيه، فهمت. شايف هداك السيخ إذا جبناه؟ يلا ها. هاي الصينية جاهزة. ايه هداك السيخ. وهذا السيخ ليك. هذا هون. هلا بدك تعرف كيف تشكلنا اياهم. هاي طلع بيسعى فيها تنتين، وحدة هون وحدة هون. أول شيء فك. اعطيني هاي أول، هاي مالنا فيها صح؟ شو هي؟ هاي. ايه لا مالنا فيها. هي لازم تنحط جوات الفرن. هي. هاي. ايه قصدك؟ لا لا ايه هاتيها. هي لازم نحطها. ما تحطيها جوات الفرن، خليها برا. ما حطها برا، قصدي لازم تنحط. هلا ما راح احطها، هلا خليها. سكر الفرن عادي. اعطيني اياها. بتسنطر؟ يلا. اعطيني اياها. بسنطر. انا لازم هي بس الدجاجة. okay. يا اخر حتى بعد. ايه ايه الدجاجة هون، دجاجة هون. ايوه ايوه. اهم شيء السنطرة. اعطيك كفوف عشان تمسك الدجاجة. يلا اعطينا كفوف. لا. هلا نشكها هون هلا. اعطينا كفوف، خلينا نشك اول دجاجة. البهارات. اعطيني اخواتي البيت. اكثر بالبهارات. جابوا لي كفوف الصغار. لا والله medium. والله. وانا بدي large. ايه. لا منيح بالعكس، هدول لا هن لازم يكونوا هيك. تفضل يلا. ايه بس انه بغلبك لما تلبسيه. غسلت لك اياه. كفو عليك. ايوه. ايوه هذا هو، هذا هو، هذا هو. هلا بنجيب حبة الدجاج الخرافي. ما شاء الله والله كبيرة هاي. ايه. شايفة كبيرة؟ اوه يا سلام. والله هي بدها شكة مرتبة لك نور. بتحبيه؟ شو؟ يميني هي هلا. انت بتعرف كيف تشوفهم صح؟ شو قصتك؟ مصممة هي انه انت بتعرف كيف تشوفهم بتعرف صح؟ كيف تشوفهم صح؟ شايفة؟ هي الدجاجة. ايه بسم الله. هي شو هي؟ عم بتذكر شغلة أنا كيف كنا تكتفها لازم. كتفها. تكتيف الدجاجة. كيف كان تكتيف الدجاجة؟ ايه الجناح له طريقة تكتيف. ايه بيكون على بعض. على بعض حبي. شو على بعض؟ انه على بعض كتفوا. لا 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 لورا. في له طريقة. لورا حبي. ايوه ايوه تذكرت تذكرت. بابا. شو في؟ بابا. هذا له طريقة. اعطيني سكين سكين سكين. سكين يلا. اعطيني سكين. تذكرت تذكرت. هاي سكين يلا. تذكرت. ايوه يعني عليك. شلون؟ هذا هو. بابا بابا. لك بابا هلا عم يشكلنا الدجاج، مو فاضي. شايف بابا فاضي هلا. مو فاضي. شايف بابا، شايف قدامه هلا. شو؟ ايوه فتح هاي؟ okay روح العب. شو فتح هاي؟ عم فتح هاي. انت فتحتها؟ لا ليومي. يومي فتحها. كيف هيك تفوت على الغرفة بابا؟ ولا تفتحها؟ تمورو. يلا روح العبوا فيها بالغرفة يلا. يلا. ايه شايفة كيف؟ الجناحات كمان لهم طريقة. تذكر طريقة الجناح. لا الجناح بس تكتفهم هيك بس. حطينا اول دجاجة وهلا حنحط الدجاجة الثانية. ايوه ثبتها تثبيتة منيحة. يعني عليك يا عصام. يا سلام سلام. شو؟ كله تمام؟ كله تحت السيطرة. كله تحت السيطرة. نبرغي. بتحط البرغي، ايه شغلتهم شغلة هدول. لك لكن. والله مو سهلين، لازم برغي. برغي مفخخ. كاجو. بس هلا شو حيطلع هيك يدور وهيك حيطلع مشهي والله. انا حابة هدول اقطعهم مكعبات. هي ثبت عنا ابو الفروج، شوفوا كيف. يا سلام عليك يا عمي. ميمي فضيلي هذا، بدي احط هدول هون. هلا الفروج الثاني، بسم الله. يا سلام عليك يا عصام. شلون معك؟ والله انك خوي. لكم اكياتهم هلا بيلفوا بالهي بالفرن. رجع كتف. بيلفوا بالفرن هلا. انا مقطع البطاطا هيك مكعبات عشان يكون عندنا كمان صينية خضار مشوية بالفرن. وحتبل الخضرة بنفس التتبيلة اللي سويناها للدجاج، نفس المبدأ. شو حممناهم تحميم الدجاجات عصام؟ الدجاج؟ حممناهم حمام غير شكل. خليهم ينبسطوا. هلا لازم نحط هي. هي شفرة، هي ديري بالك. ايه بعرف. حتى الكف مشان. شو كيف الوضع؟ والله الوضع على كيفي. شد البرغي بس عم يزحط من الزيت. اي لانه هي حطينا لها زيت فصارت تصحى. هلا حتى كمان بالمحلات لما بيحطوه بالسيخ بيحطوه براغي. أنا يا جماعة عندي الدجاج المشوي يعني أكلي غير شكل. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا بتطلبي الدجاج المشوي. ليه؟ كنا وصلنا المطعم وريحنا. لا من ورا البرغي عظام. جاهزين هلا، بدهم بس الفرن. ها؟ نحطهم بالفرن ونعذبهم. بدهم بس الفرن هلا. بدك تستخدمي الصينية أنت صح؟ ايه بدي اياها. طيب وين ورقة الزبدة قطعتيها؟ ليك. أنا بدي أغسل الصينية أول. طيب. عشان ما تحترق، عرفت؟ ايه رح أعمل لك قصة. ايه بعرف، فهمت عليك. يعني عليك يا عصام. ليك. بس خلصي هي هلا. هي حط هلا عليها. بتحط هي جوا الفرن بعدين بتعلق السيخ. فيني اعمل هيك، فيني اعلق؟ لا حبي لازم تحط هي مشان تثبت هي جوا، مو؟ هي جوا. ايه مشان تثبتها منيح، بعدين بتعلق السيخ جوا، بس تعليق. بتعلق من الجنب. بفوت من هون لازم السيخ. بفوت عادي. ايه. بس هي من هيك. أنا بحط من نفس التتبيلة على البطاطا. أقول نفس التتبيلة رح أحط على يعني عليك يا عصومي. بس لازم قبل ما يحمل الفرن. يا سلام عليك. هي حبات الربيع. أنا كنت بدي أحط هاي نفس التتبيلة بس ما بعرف حسيت لا. لا لا ما تحطي نفس التتبيلة. تتغير. كفو عليك والله. أعطيني ميمي الصينية هاتيها. هي خلص بس افردي. قلت لك ورق زبدة؟ حط عليها ورق زبدة أحسن. طلع عليها ورق زبدة ميمي. أعطيني هي. وهي كمان. يعني طالعين لي فلفل اسود وهدول نفس اللي حطيناه على الدجاج. اللي بعده يلا. اللي بعده عادي حطي حط البطاطا. لازم نحط الصينية. هي صينية. هاي اكيد. يلا حطي الخضروات مثل ما هن. ايوه يا عيني على الخضار، يا عيني على الخضار. يا سلام سلم. يا سلام. كمان قطع بطاطا ولا حاجة؟ لا لا بكفي. بكفي؟ يلا قطعيهم هدول. قطع بس. ماشي خليهم مثل ما هن. ايه انا بس عم بعملهم هيك مكعبات. ايوه. هاي بصل، حطي بصل. هلا هدول بيطلعوا حلوين، ما بدي اقطعهم، كنت عم بستناك تخلص الصينية. يا سلام يا سلام يا سلام على المنظر، بشهي منظر لحاله بيحكي، منظر لحاله كفاية المنظر. هاي البصل نعمله ترانشات. مسك شيء، مسك شغلة على اخوها، ما لك عن الموضوع. يلا ميمي اعطيني مشان تحطي لي. زيت زيتون على وشهم. ايه لكن زيت وكبس بندورة. تحضير بهارات. كزبرة، لا كزبرة لا. بلا بلا كزبرة طيبة. اديني كزبرة ميمي. ايوه. هلا صارت صينية مسحب. لازم نحط لها ملح كمان، ما انت ما حطيت لها ملح، انا بس حطيت شوية ملح مع البطاطا، بس بدها كمان ملح. شو صارت؟ صينية مسحب؟ لا هي خضار، خضار متبلة. هلا بنحط على وشهم شو؟ زيت زيتون وزيت كمان آليف بنحط، وبنحط عليهم مي كرمال كمان يتبخر، لا مو يعني هذا، الفرن ما يتبخر. ده كمون؟ لا لا لا. احنا كمون نحطه على الوش. هلا خلص خلصنا. يلا جاي. يا سلام. وين هي؟ هاي كزبرة. ايه احط، ما حطيتوا لي كزبرة؟ حطيت ملح يا عمري ولا لا؟ حطيت ملح، إيه. بلا. حط حط كمان كزبرة. كزبرة، انت بتحبي الكزبرة. مع الشاي الاخضر تحط كزبرة. ايه okay. كزبرة طيبة مع الاكل هي، حاجة حاجة. حطينا بودرة. زيت زيت، اعطوني زيت. زيت زيتون ولا زيت عادي؟ الاثنين. يلا هاي زيت زيتون. بس اعطوني زيت قلي كمان. ايوه بس. تمام؟ تمام. رجعيهم يمين. هذا هو. تمام. هلا هي هلا اسمحي بالفرن. ابدا. هلا بنحط هاي، بس لازم نضيف عليها كمان مي. كان شو تضيفي مي؟ شوي هيك. حطي شوي. الأرضية ايه. ايوه بالارض. يا سلام عليك. هي تحت تحت صح؟ هيك تحت تحت. ايوه تحت تحت. هلا لازم نجيب الفروج المشوي. يا سلام. يا سلام سلم. المضلع على اليسار صح؟ المضلع على اليسار. شرشر شو يعمل يعني؟ يلا عادي، يلا هدي. يا سلام. لف لف.